شو فايتين على اليخت تبعك كمان؟ لا لا مو فايتين لعندي، بس فايتين لعند اللي جنبي وسارقين شوية أغراض. ماشي، دير بالك على حالك معناها. أنت شو عم تساوي؟ ولا شي، مالك عنا وسهرانين مع بعض. شو؟ مالك عندكم؟ ملك جابته لحتى يسهر. لا تطوش، بعدين بيدبق. قولي له خليه يجي، بلكي بنطلع سوا على شي محل. تصبح على خير حبيبي. وانت بخير، الله معك. بدك قهوة؟ لا شكرا، انبقيت وأنا أشرب قهوة. يا جماعة شو بكن عابسين كأنه قاعدين بعزم. طيب باين مو جاي على بالكم تطلعوا على أي مكان. حبيبتي أنا بكرة بحاكيكي، ماشي؟ بشوفك. أنا بكرة مشغولة. إيه ولا يهمك، أنا بعرف كيف خليكي تفضي. تصبحوا على خير. وأنت من أهله. شو هاد ملك؟ يعني بدك ترجعي مثل الأول؟ لو سمحتي منى، أنا مالي رايقة. يعني اشتقتي للأيام اللي ما كنتي تعرفي فيها بتخت مين بدك تفيقي؟ أنت ما رح تتغيري أبداً. منى مشان الله خلص.